الحمد لله السحور كان طيب. كان سحور طيب. ليش ما فيها ما تهنيتوا نسيبي محروقة. ليش ما فيها؟ صليتوا الصبح أحمد؟ لا والله لسه ما صلينا. ليش؟ عم نستناك نصلي جماعة. ليش ما فيتوني كان صلينا جماعة؟ لسه والله قدام. قوموا اروح اتوضى انا. يا رب انا متوضي جاهز. انا كمان بصلي. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. واحد اعطيني هذيك، اعطيني هذا اي معلم؟ اعطيني هذيك، هذيك. هنا ايه؟ ها؟ هاي بتصير عليك. واحد اعطيني هذيك، واحد. حلو هاي؟ هذيك هذيك. هذا معلم؟ هنا زبط معك بس اللي هاي حلوة. انت معلم شو؟ هذا ما زبط معك؟ احمد. ايوه. صليت الظهر؟ يلا بس. احمد صليت الظهر؟ لا لا لعيب سكوت بس في شغل من دول بلد. بنطلون. احمد خليك معي شوي، عندي ايدك شوي بدي اصلي. عيفوا عيفوا بعدين بنصلي، بس خلص الزحمة، انا بعرف شو الزحمة، مشي هذاك بعدين بنصلي. هنا واحد معلم الابيض تحت. حلو والله، الشغل اهم من الصلاة. محمد لا ترجعنا نروح الزلمه، يلا الزباين بيطلعوا بهربوا. قميص الابيض تحت. الله يهديك بس، خليني اصلي انا غنية. هذا حلو، ورجيني هون. والله حلو البوم هذا حلو. الله هو علينا، تعال تعال مشي معي الزباين بعدين نصلي. هذا حلو، هذا اعطيني هذا. صار شيخ عنا. ورجيني هذا. ها؟ ايه هذا حلو، انا عجبني. بعدين بمشي الزباين. انا عجبني. شغل اغاني، شغل اغاني. بس غيرني. صلي. البنطلون ما زبط معي، غيرني. هذا الابيض؟ ايه. تمام تكرم عيونك. تفضل. خذ هاي. هذا تحته بيطلع حلو. ايه هذا بيطلع. الله اكبر. ايه هذا هيك، هذا عجبني. لا لا انا جوعان يا زلمه، بروح على المطعم وناكل ضربة بعدين ارجع، شو بقول له؟ يلا نروح على الكافيتيريا بعدين ناكل. لك واحد بياكل بعدين بيشرب ارجيله بسلسله، ليش بقول له؟ كمان على ارجيله انا. عد شوي. خلص هلا اول شيء، اول شيء بناكل بعدين بنروح. ايوه خلص. صليت العصر؟ لا لسه. هلا روح، هلا ليش خلص خلينا نستعجل؟ خلينا ناكل بعدين. هلا هون هي الجامع، هي الجامع. هلا انت روح على الجامع، احنا رايحين ناكل نرجع. طيب خلينا اول شيء نصلي. نصلي نصلي. مالك متوضي؟ دقيقتين بس. خلص نصلي نصلي. يعني انتم بس الشيوخة برمضان بس بتصلوا؟ الله يهديكم بس. بس برمضان شيوخة؟ والله اعتقد دور شيوخ. صار شيخ شيخ. نحن بالمطعم نستناك، بس خلصت شيخ تبعيتك وتعال. استناك هيك، عم استناك.